بدك توصل رسالتي ولا لا؟ لا تعصبني منك انت الثاني. طول بالك، خلص وصل يلي بدك اياه، بس لا تطول بهالشغلة لانه صداع. ايه بس بلا فلسفة، الها ليش اخذتي كل المصاري والخردة الموجودة بالسيارة؟ مين سمح لك تاخديهم؟ وصل رسالتي، انا زعلان منها. بيقول لك ابي ليش اخذتي كل المصاري والخردة الموجودة بالسيارة؟ مين سمح لك تاخديهم؟ قل له اخذت المصاري من السيارة لانه كان بدي اشتري مي وما معي مصاري، وما في داعي اخذ اذنه لانه حضرته لما بفوت على البيت بصباطه وبيوسخ لي الارضية ما بياخذ اذن. وصل رسالتي، انا زعلانة منه. بتقول لك امي اخذت المصاري من السيارة لانه كان بدها تشتري مي، ما في داعي تاخذ اذنك لانه حضرتك لما بتفوت على البيت بالصباط وتوسخ الارضية ما بتاخذ اذن، صح ولا لا؟ ايوه هيك لكان. ماشي. إلها ليش كل يوم أنا بطلع على شغلي والأواعي تبعي مو مكويين؟ ها؟ وصل رسالتي، أنا زعلان منها. بيقول لك أبي ليش كل يوم عم بيطلع على شغله وأواعيه مو مكوية؟ ها؟ قل له ليش حضرتك ما بتكوي أواعيك؟ ما عندك إيدين ولا بس شاطر توسخ وترمي للغسيل؟ وصل رسالتي، أنا زعلانة منه. بتقول لك امي ليش ما بتكوي اواعيك لحالك؟ ما عندك ايدين؟ بعدين انت بس شاطر انه توسخ وترمي بالغسالة؟ ايه هيك لكان. طيب الها لنشوف مين رح يدفع فاتورة النت وفاتورة القنوات المميزة، لنشوف كلمة مين رح تمشي بالبيت. وصل رسالتي، انا زعلان منها. بيقول لك ابي لنشوف مين رح يدفع فاتورة النت وفاتورة القنوات المميزة، لنشوف كلمة مين رح تمشي بالبيت. ما بدك تدفع فاتورة النت؟ حاجتك. طبعا ما راح ادفع للنت، ولنشوف كلمة مين راح تمشي بالبيت. بعرفك ما بتساويها لانه قلبك ابيض وكلمتك تاج راسي. تسلمي لي يا رب، وراح ادفع للنت.